السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا واحد الطريقة اللي هي جد مهمة أننا نعرفوها ونخدموا بها، لأنها كنربحوا بها بزاف ديال الوقت وكتسهل علينا الخدمة. غادي نشوفوا كيفاش أنه من خلال هاد الريفيرونس هذا أنه غادي تكون عندنا واحد لا ليست، وديريكتومون فاش نكليكيو على هاد لا ليست هادي يبانوا عندي هاد هاد الريفيرونس هذا اللي عندي في هاد الفيشي ديال ستوك. دونك باش نديرو هاد الطريقه هادي غادي نجيو غادي نكليكيو هنايا تحت هاد السيلول هادي ديال الريفيرونس، كنكليكيو هنايا ابري كنجيو هنا لي دوني هنايا، ومن بعد كنمشيو فاليداسيون دي دوني. ابري غادي نحددو فاليداسيون دي دوني. من بعد هنايا فاش عندنا اوتوريزي غادي نحددو لا ليست هنايا ليست ونديرو اوكي. قبل ما نديرو اوكي هنايا بالنسبه للسورس غادي نمشيو غنكليكيو هنايا وباش نحددو ليه شنو هو لا سورس ديال هاد البلاصه هادي. غادي نمشيو للستوك وغادي نحددو ليه هنايا هاد هادي من هنا من الفوق. علاش غادي نكليكيو هنايا؟ باش يبقى وقت ما زدنا واحد الريفيرونس، يعني واحد الاليمون في الستوك ديالنا، انه دائما يطلع عندنا في لا ليست. وغادي نشوفوا الطريقه بالضبط. دونك غادي نكليكيو هنايا، من بعد كنرجعوا لهنا وكنكليكيو ابري غادي نديرو اوكي. غادي نلاحظوا على انه تزادت عندنا هاد لا ليست هادي. وفاش كنكليكيو على هاد السهم هذا، نحاول انني نكبر باش يبان مزيان. فاش كنكليكي هنايا يعني كيبانوا ليا لي ريفيرونس اللي عندي هنايا في ستوك، لي ريفيرونس ديال بي سي بورتابل، اورديناتور دو بيرو. هنايا غلطت وما رديتش البال انه اورديناتور هنايا اورديناتور بورتابل، اورديناتور دو بيرو او سكانير او ميكرو كاسك. دونك بالنسبه للريفيرونس ديالي هما عندي جميع لي ريفيرونس مزيان. دابا غادي نشوفو مثلا الا زدنا واحد الريفيرونس واحد اخر. زدنا مثلا شي ريفيرونس اللي هو 3 مثلا ودرنا ديزينياسيون، المهم بلا ما نكتبوها. يعني هنا نتاكدوا نشوفو نزيدو شي واحد اخر 3 مثلا، واش غادي يتزادوا عندنا في لا فاكتور ديالنا، يعني في لا ليست. كنلاحظوا على انه تزادوا عندنا في لا ليست ديالنا. اذا هذه واحد الاداه اللي هي جد مهمه اننا نخدموا بها، لانه كتسهل علينا الخدمه. دونك نرجعوا ونمسحوا في الستوك ديالنا هاد ديزينياسيون، يعني خديناهما كمثال باش نلاحظوا واش انه اي حاجه غيرناها هنايا كتغير عندنا في لا فاكتور. من بعد غادي نجي هادي وغادي ناخذ من هذا المربع هذا الصغير هنايا، يعني كنكليكي عليه وندير دوبليكي على جميع يعني لي سيلول اللي عندي في لا فاكتور، باش بهكا اي بلاصه وصلت ليها بحال هكا مثلا نحدد واحد الريفيرونس نحدده مباشره. يعني هذه الطريقه هذه جد مهمه اننا نعرفوها. من بعد بغينا مثلا انه دائما في لا فاكتور ديالنا اون فوا اننا نحددوا واحد الريفيرونس مثلا بحال هكا، نحددوا واحد الريفيرونس اقل حاجه غادي تظهر عندنا في الكونتيتي هي واحد. يعني بما انه غنكليكيو على الريفيرونس الا واحد الكليون غادي نبيعوا ليه، يعني اقل حاجه غادي نبيعوا ليه هي واحد. دونك كيف غادي نديروا لهادي؟ غنجيو لهنايا الكونتيتي وغادي نستعملوا واحد الفورمول اللي فايت استعملناها من قبل اللي هي سي. ونتمنى انه يعني الناس اللي متبعين الفيديوهات من الاول انه تحبس لا فيديو وتحاول انك تقادها بوحدك. شنو هو الشرط دابا؟ انه وقت ما حددتي واحد الريفيرونس ديريكتومون هنايا يتكتب واحد، وإلا ما كانش عندك الريفيرونس ما يتكتب والو. حبس لا فيديو قادها ومن بعد كمل الفيديو. يعني نكملو هنايا في لي فورمول غادي نجيو وغادي نحددو هنايا لوجيك، غادي نحددو هادي سي. شنو غادي نقولوا ليها بالنسبه لهاد لا فونكسيون سي؟ تيست لوجيك شنو غادي تكون؟ غادي نحددوا ليه انه الا كانت عندنا هاد الريفيرونس هذا كيساوي يعني واحد
الفراغ، يعني الا كان عندنا خاوي غادي نديرو اونتر غيمي. شنو لا فالور لي فغي؟ الا كان خاوي هنايا يعني شنو خاص يعطينا في لا كونتيتي؟ يبقى خاوي، يعني نديرو اونتر غيمي. وإلا ما تحققش هاد الشرط هذا شنو غادي يعطينا؟ يعطينا واحد، دونك نديرو واحد، ومن بعد غادي نديرو اونتري. دونك كنلاحظو على انه دابا فاش حددنا واحد الريفيرونس تكتب عندنا واحد، وإلا مسحناه يعني نحيدو هاد الريفيرونس هذا بحال هكا، يعني درنا سوبريمي، يعني تحيدات عندنا هاد الكونتيتي، نعاودو نكتبوه تكتب عندنا واحد. دونك باش يطبق عندنا هاد الامر هذا في جميع لي سيلول غناخدو من هنايا ونديرو ديبليكي، ولا نحيدو من قبل باش ما يتعاودش عندنا واحد بحال ما هكا. لجميع لي سيلول نحددو ليهم هاد لا فورمول هادي. دونك الا جينا لهنايا وحددنا واحد غيبان عندنا واحد. دونك كان هذا فيديو اللي عرفنا فيه هاد الميزه هادي ديال لا ليست، اننا الطريقه باش كنحددوها وهي من خلال لي دوني، كنمشيو لي دوني وكنديرو فاليداسيون دي دوني، ابخي كنحددو يعني كنحددو هنا لا ليست، ومن بعد يعني هنايا كتحدد اشنا هو الريفيرونس الريفيرونس او لا اي حاجه، لكن حاول انك تحددها من هنايا باش باكا يبقى دائما لي لين اللي عندك يبقى متواصلين مهما زدتي في يعني لي دوني ديالك في الفيشي ديالك اكسل. دونك في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نتعرفوا على امور اخرين، غادي نشوفوا كيفاش انه الا حددنا واحد الريفيرونس بحال ما هكا ديريكتومون، يعني بحال هكا الريفيرونس اللي هو بي سي بي يعطيني شنو هو ديزينياسيون. ديزينياسيون هنايا هو بي سي بورتابل. انا باغي من خلال لا فاكتور ديالي اون فوا انني نحدد واحد الريفيرونس يتكتب عندي ديزينياسيون. دونك في الفيديو الماجي ان شاء الله نشوفوا كيفاش كنديروا لهاد الامر هذا. كيف ديما ما تنساوش انكم تخليو لي ارائكم في الديسكريبسيون. شكرا لكم.